تأجيل بداية العام الدراسي الجديد بكافة المدارس وبيان رسمي لوزارة التربية والتعليم. يلا بينا نشوف تفاصيل الخبر. ما ننساش نحط اللايك، اللي مش مشترك في القناة ينورنا يشترك في القناة، يفعل زر الجرس عشان يوصلوا كل جديد. نصلي على الحبيب المصطفى. تأجيل بداية العام الدراسي الجديد بكافة المدارس، ومعانا بيان رسمي من وزارة التربية والتعليم. طبعا بداية العام الدراسي خبر بيهم ملايين المصريين في الوقت اللي حصل فيه ان من الايام القليلة الماضية ان تداول بعض الانباء عن قرارات وزارة التربية والتعليم الخاصة بانطلاق بداية العام الدراسي يوم 28 سبتمبر المقبل. ولكن الوزارة خرجت لنا ببيان وأكدت خلال بيان ان طبعا من قليل يعني انه لم يتم تحديد موعد بداية العام الدراسي الجديد، ولم تصدر اي تصريحات سابقة في هذا الشأن. وتحدد وزارة التربية والتعليم خلال الفترة المقبلة موعد انطلاق العام الدراسي الجديد 2024-2025. شددت على المدارس ضرورة الاستعداد لاستقبال الطلاب العام الدراسي الجديد وإنهاء إجراءات الصيانة داخل الفصول والأبنية التعليمية، لان انتوا طبعا عارفين اللي بيحصل مع ضغط وكثافة الطلبة في اول يوم دراسي او في اول اسبوع دراسي والحوادث اللي بتحصل، فربنا يكفينا شرها يا رب. فالوزارة بتأمن الطلبة من خلال إجراءات الصيانة. وأكدت وزارة التربية والتعليم إن حتى الآن لم يتم الانتهاء أو العمل على وضع خريطة العام الدراسي الجديد 2024-2025. وأشارت أنه يتم العمل عليها بعد نتيجة الثانوية العامة، وبعدها يتم العمل فورا على وضع خريطة العام الدراسي الجديد. وأوضحت أن العام الدراسي الجديد سيبدأ في سبتمبر وليس في أكتوبر كما حدث العام الماضي، إلا سيتم إعداد الخريطة الزمنية للعام خلال أغسطس المقبل.